بين جنبات هذا الوادي المبارك، وعلى بعد خطوات من المسجد الحرام، يحتضن جبل عمر معرض الصحابة رضي الله عنهم. أصحابي. أول معرض من نوعه يتناول سيرة الصحابة رضوان الله عليهم عبر أسلوب متحفي تنوعت فيه تقنيات العرض السمعي والبصري لتقديم محتوى جذاب. 10 محطات تحتفي بالصحابة الذين أحبهم الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأنزل فيهم قرآنا يتلى يخلد ذكراهم. يعيش زوار المعرض تلك النقلة الحضارية للمدينة المنورة التي اختصرها الصحابة في أقل من عقد من الزمان لينشئوا مجتمعهم الأرقى. ولئن عاش الصحابة تلك اللحظات التي فاضت فيها دموعهم وهم يودعون نبيهم صلى الله عليه وسلم، لكنهم تماسكوا وانتشروا في أرجاء الأرض، ونشروا نور دين للناس كافة، وحضارة عمت الآفاق. نجوما في سماء العز صاروا. معرض أصحابي، رحلة روحية تثري الجانب الثقافي لزوار مكة المكرمة، ويبقى عبقها في ذاكرتهم.